سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتساب كمي تخونو كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም ውን በብዘለኹምዎ ሰላምኩም በዝሕተረፍ ትብለለይ በዓልትኩም ተስፋየ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ በሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከምቲ ልሙድ ዋጋ ወርቂ ክንደይ እንሆ ወሲኹ ዶ ቀኒሱ ንዝብል ሎማዓንቲ ሚያዝያ 16 ወይ ከዓ أبريل 23 مالتيو أبريل 24 كندي انهو نزل كعسات 4 كعسات 4 كارات زلوخن رينا بناي أمريكانا بناي وش تعد زلواقا رينا مالتيو سكع فيديو تسامن خطكتاتلو بآخرة عدم نشانالي حدش تزخنكم سبسكرايب نبرا زخنكم كعا شير لايك ناقوركم نخطأ براتاتعني بتحترنا يلاو لايك شير نتقور لي كابل بنامز كنكويا سنايز أنحيت سناي مكتتال أنت عالمي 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 نسمت أدعي فقرة قتلت عالمي سمعت صدرك فقرة اللي بأنا قبيل لسعنا زمان وش تخاي ترى حروفي تذكر إيش نتي بالله عالمي እንግዲህ ክብራት ሕዋቴ ተመሊስና ተራኺባኒና በመጀመሪያ ንሪኦ በዓል 14 ካራት ይከውን በዓል 14 ካራት ብናይ ኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ንሓንቲ ግራም ወርቂ ብናይ አሜሪካ ዶላር 89.81 ሳንቲም ዶላር ዝሽየጥ ከሎ ብናይ ኢትዮጵያ ገንዘብ ከዓኒ ክንደይ ንሄት ኢልኩምኒ ብ14,171 ቅርሺ كشاتو وعيلالو إثيوبيا بهراو بانك مالتيو قتيلنا نريو بعال 15 كارات يكون 15 كارات بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحان تقران ورقي بنا أمريكا دولار 9.10 سنتيم دولار كشيات كلو بنا إثيوبيا جنزب كعاني ب15,135 قرشن كشيات وعيلالو مالتيو أزي نايتي ورقي ترى جنزب بتشايو قتيلنا نريو بعل 16 كارات يكون بعل 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نحنت جرام ورقي مالتيو ب202.65 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب16,150 كشيات وعيلالو مالتيو إنه لو معنتي واقع ورقي بالدعمي زترقاقعه واقع ينهو مالتيو قتلنا نريو بعال 17 كارات يكون بعال 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب209.09 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب17,156 قرشن كشيات وعيلالو أزي نايتا ورقي ترى جنزب بتشاي مالتيو أبزي كيركيو لكم أم نايقلي سقط حراخيركم جن إنه وسخ أيوز مالت كاحان جرام لعلى 15,6 كم جرامو يوسخ أيو مالتيو قتلنا نريو بعل 18 كارات يكون 18 كارات بتعمي قنجو ورقي نابليتكم عينات حفر زغير ورق خينو تنكران لسلاسان بتعمي تخرافي ماراخ زخانة ورقي مالتيو بعل 18 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب215.49 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب10,159 قرشن كشيات وعيلالو مالتيو قتيلنا نريو بعال 19 كارات يكون 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواغا نيحان تقران ورقي بناي أمريكا دولار ب221.86 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزب كعا ب19,168 قرشن كشيات وعيلالو نبلكم دقع بيت واي معري قتيلنا نريو بعال 20 كارات يكون
بعل 20 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نحنت جرام ورقي ب228 سنتيم كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب20 قرشنيو كشيت وعيل زلو مالتيو قصيلنا نريو كعصر 8 كارات قصيلو بطعمي تهرافي بإثيوبيا كعب أفريقيا درجة ብቻ ዚኾነ بوجه هجرات بعرب هجريهم بأوروبا هجرات طعمي تفتاوي على السبحة لورق إيو مالتيو السنتايو بعد 21 كاراتيو بطعمي تنكارا كميتي 88% ناي ورق نصهنا زشفنا خينو نيزي واقع بناي إثيوبيا بهراو بانكي نيتا ورق ترى ገንዘብ ብቻ نحنت جرام بناي أمريكا دولار ب234.83 سنتيم كشيت كله بناي إثيوبيا ገንዘብ كعني ب21,189 كشيت وعيل له مالتيو كبرات حواتي قتيلنا نريو بعال 22 كاراتي كون 22 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نحنت جرام ورقي مالتيو بناي أمريكا دولار ب241.45 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب22,195 قرشن كشيت وعيل له دقعبيت وي معري ازي نايت ورق ترى ገንዘብ ብቻ أيوم من معينة أي كاتن مالتهم ناي جزا خراي ناي سرحتنيا نتورك ديزاين غير كان نختصرحو بزح وجهات اللوي ازي كن ناي تورك طرا ገንዘብ ብቻ أي قيرካ يبلكم مالتيو قتيلنا نريو بعال 23 كاراتي كون 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب244.56 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب23,310 كشيت وعيل له مالتيو قتيلنا نريو بعال 24 كاراتي كون بعد 24 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج أواقع ورقي نحنت جرام مالتيو بناي أمريكا دولار ب153.98 سنتيم دولار كشيت كله بناي إثيوبيا جنزة كعني ب24,315 قرشن إنها تشيدة وعلنيهم نيلو معنتي واقع ورقي كم تمثل نيرون قد حساب ريتهم كعا أكومنت صحافو ليس كعبيدي في السامن استخدات الكمني كابل بينا مسكن كويه لايك شار سبسكرايب مقواردو ما يترسعو لك عبيت خوي معاري بالدعم يزفتوكم من زخوركم من سسنايو باي باي أنت عالمي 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 نسنك أدعيو فقرك قتلت عالمي سمعت زدرخ فقرك اللي بقنا قبيو